صالح بركان تلميذ من بلدية مسكينة بولاية أم البواقي توقف عن مزاولة دراسته اضطراريا، والسبب وضعه الصحي جراء ما تخرجه العين من جسم غريب. في حالة نادرة هنا الشقيق رامي يستعد لنزع واستخراج قطعة ورق من تحت العين اليمنى لصالح، فبعد ظهور انتفاخ على مستوى الجزء السفلي للعين سيحدث ما لا يصدقه العقل. كاميرا النهار تنفرد بتصوير المشهد. أنا عندي ابني هذا الصغير راهو يعاني، عنده أزيد من مدة شهرين، عنده يخرج من عينيه شيء. ديتو الأطباء ما فهموش، الطبيب تاع العينين داروا له راديو يخرج منه شيء، هذا كارت يدير لي كيما هيك خويا، هي تخرج طاح لي سكر وطنسيون وندوخ ويخرج لي أوراق من عيني وذهم. ومع مرور الوقت أصبحت الحالة النادرة بمعدل مرة واحدة في اليوم، وكأن ورما أصاب محجر العين، حيث يشعر التلميذ صالح بألم شديد أثناء حركة استخراج الجسم الورقي. كانت تخرج في يوم من سمانة لسمانة، كانت درك عاد تخرج كل يوم، عاد تخرج لي بالزوز، وكي دخت وانا تحت منه. بعد كي رحت للسبيطار غسلوا لي بالسيروم فاضتك وخرجوا الوراقي، ومن بعد من ثم بدات تخرج لي، ومن بعد في الليل جا خويا دار كيما هيك زاد تخرج لي واحده اخرى، ومن ثم بدات تخرج. يطيح له السكر يدوخ. اليوم موقف من القرايه، وقفوه من القرايه، ما عنده ازيد من شهرين ما قراش. يعني نحوس درك اليوم، يحوس على معينه كاش اللي يعيني، كاين طبيب كاين شراقي مليح باش يرتاح لي ولدي يرجع لقرايته، راني سفريت معاه. هنا بمنزل عائلة بركان في بلدية مسكيانة بولاية أم البواقي الحالة الغريبة تستمر، لتبقى الاستغاثة في انتظار المغيث، وإلى حين متى يعود التلميذ صالح إلى حالته الطبيعية.